الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مسألة شارقتي المسألة الرابعة: موضع الإمام من المأمومين. يعني أرباشا إمام بيجنبش للكبر واستيدا، يعني الرخي أويت بشتون بيجد كان مثلا أنجد البلوان راستي بشتون شوية. وتي سنة تقدم الإمام على المأمومين. يا سنة أبايا إمام بيتا براهيكي، بيتا براهيكي براوانا بشيوانا، فيقفون خلف الإمام دي أول بشت إمام رواستن إذا كانوا اثنين فأكثر. أكر دوبن وبتربن أو دل بش نفيجي كان أكر دوبن وبتر أكي أي بدي براخ براسي بس أكر دوبن وبتر دل بشت وراوستن، لأنه صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة پیغمبر عليه الصلاة والسلام أكر رب دان فيجي بكت تقدم دو بيش كابتا، وقام أصحابه خلفه هفالت وجد البشت وراوستن. ولمسلم وأبي داود أن جابرا وجبارا وقفا أبدو صحابي ودي هردو راوستيان، أحدهما عن يمينه والآخر عن يساره. ايك الرخي راستي پیغمبر عليه الصلاة والسلام ايك الرخي چپي راوستيا، فأخذ بأيديهما إن پیغمبر عليه الصلاة والسلام سر نویجه دستتوان گرتن حتى أقامهما خلفه. سر نویجه برنا پشتخواه. ولقول أنس رضي الله عنه لما صلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم في البيت. شبال قلتنا أنسي خدش رازي بيت وقت پیغمبر عليه الصلاة والسلام المولوان نویج البريكرة شو قلت؟ قلت ثم يؤم رسول الله صلى الله عليه وسلم ونقوم فيصلي بنا. باش پیغمبر عليه الصلاة والسلام دا بيش كابيتن إمامتي البرامكتن وأمجي دارابين وأوين نويج البرامت كر. قلت ويقف الرجل الواحد عن يمين الإمام محاذيا له. قلت أكاد إيك ظلام بيت إيك بتني بيت تو إيك ديدي نويجه كان جماعات. قلت أو كس دل رخي راست دي إمام راستن محاذيا له يعني الراستاوي، لأنه صلى الله عليه وسلم أدار ابن عباس وجابرا على يمينه لما وقف عن يساره. پیغمبر عليه الصلاة والسلام ابن عباس وجابر زفران دنا رخي خوي راستي وقت يكون رخي جبي راستي. پیغمبر نبيش كده ايكي شوان هاد رخي جبي راستي، اینا پیغمبر دست زفران اینا رخي جبي، يعني اینا رخي راستي معنوي رخي راستي اكل ايك تنبيت دل راستي تن والراستا إمامي. ويصح وقوف الإمام وسط المأمومين. قلت أفاجي درسته اگر إمام نيفاكا مأمومة دار راستي تن نافرة، يعني نافرة زيادة بيتن، لأن ابن مسعود صلى بين علقمة والأسود. چونك ابن مسعود نفش ناف برا علقمة وأسود داكر نيفاكا وانا دا. وقال قلت هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل. قلت أهم من هو صابغا بل يديدي عليه الصلاة والسلام يواكري، لكن يكون ذلك مقيدا بحال الضرورة. بس أمد بيجن أفاهني بوكانجيا وقت ضرورات بيت مزقافة التجيع جهنينا درسته صفا إمام الفيليه خلتي البشت أف صفاجي خلي بين النافدا وإمام نيفاكان دا براستن درسته چونكي جهنينا ضرورات. ويكون الأفضل بس يباشتر كيشكا هو الوقوف خلف الإمام أبال بشت إمامه براستن. وتكون النساء خلف صفوف الرجال وجنك دل بشت ريزت ظلام بن، لحديث أنس رضي الله عنه. شبه الحديث أنس خدج رازي بتنقول صففت أنا واليتيم وراءه. قلت أزو يتيم البشت بغنبري راوستيين والعجوز من ورائنا وجن كيف راوستيا أو البشتمة يعني صفو سي يعني بيشتين صفو دوي إمام أو الجراسيا صفو بشتوي أم راوستيين والصفو بشتمة شنيك وجنك راوستيا. قلت المسألة الخامسة ما يتحمله الإمام عن المأموم. أبا مسألة بينجيا باشه إمام چپش مأموم ببكت أكاد إمام كر مأموم ناكت أبد بشت. وتتحمل الإمام عن المأموم القراءة في الصلاة الجهرية. أبا إمام دبش مأموم وخوينيدن
خواندنا قرآن اتنویج دنگ دا. لحديث أبي هريرة مرفوعا وإذا قرأ فأنصتوا. شو الحديث أبو هريرة مرفوع يعني پیغمبر بيش عليه الصلاة والسلام بيش أجر إمام خواند هين شو بكن فأنصتوا هين بدنگ بن معناه خواندنا هو دبو مجد حساب كرم. ولقوله صلى الله عليه وسلم من كان له إمام فقراءته له قراءة وتركس كي إمامك بيت برين وجب كت خواندنا إمام بوجد تحسب كرم. أما في السرية أما نوجد بدنگ فإن الإمام لا يتحمل قراءة الفاتحة عن المأموم. عندي إمام تحمل خواندنا فاتحنا كت بش مأموم فهم. يعني بدوية بخيند يد بدنگ بدوية تبخينه. اول سر رأيك يقولوا اگر نویجا بدنگ بیدن درسته تو فاتحه نخوینه و چجی نخوینه و خواندن قرآنش. طبعا خواندن قرآنه نویج دنگ دا اما سر چه رأی ناچه بیدو بخوینه هم رأی بیجن وقتی امام دست بخواندن قرآنه کرد تو دیل نابیجه تو جی ناخوینده گوه خوده چونکه خدا گوته و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا بدايبا. اما فاتحه خلافات ده رأي مؤلف السلفي هنديان بشتنا كر امام خواند بودایش تحساب کردن درست نخوینه. بس رأی کدی هی کو اگر امام خوینش جی خانه وجب دنیجی بیدن هر بودنای تحساب کردن بدویت بخوین چون که پیغمبر یقول علیه الصلاة والسلام لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب او کسی الحمد نخوین سن وجونیا تماما. لو ماجیا باشترم بجنبه بتر احتیاط دیده هی تفخوینه بدن وجب دنیجی بیدن بخوینه. المسألة السادسة مسألة ششة قلتي مسابقة الإمام أجل أي براء إمام رابطة اشتنا شو ركوعي أو خبابة ركوعي قلتي لا يجوز للمأموم مسابقة إمامه شنابتا أول بشتين وجد يد براء إمام خرابطة فمن أحرم قبل إمامه لم تنعقد صلاته. قلت أجل أيك بري إمام قلت الله أكبر هم يتراسي نوجد قامت تغيرتن اشتا إمامنا قلت الله أكبر أو قلت الله أكبر شو نوجد اشتا إمامنا قلت يا قلت نوجه درسته لأن شرطه أن يأتي بها بعد إمامه وقد فاته چونك شرطه تكبير إحرام أبيت بشتي إمام بيجه وبشتي إمام تناكت. وعلى المأموم أن يشرع في أفعال الصلاة بعد إمامه والسر أوية أبيت بشتي نوجد يد بشتي إمام كرياله كيتكش ني أو بشي توي كرياله نكود بري راب كتن قالوا بشي نقد إمام تشيده تشيده سجده داش نيتو دي سر خدان سجده دشت ركوعش نيتو دشي ركوعي لحديث إنما جعل الإمام ليتم به چونكي پیغمبر يقول عليه الصلاة والسلام إمام مانش برهنده هات دانان دهين وكيوب كان فإذا كبر أكر قلت الله أكبر فكبروا هين بشتيو بجن الله أكبر. وإذا ركع أكر شو ركوعي فاركعوا هين جهرنا ركوعي باش يعني بشتيوية. وإذا قال سمع الله لمن حمده أكر أقول سمع الله لمن حمده فقولوا هين بجن ربنا ولك الحمد این پاش اوه چنده بشن بشتی اوه بشیدن. و اذا سجد فسجدوا اگر چو سجدش نیهین جیب دیفره هر نسجده. فإن وافقه فيها او في السلام كره لمخالفة السنة. قلت باشه اگر ندبري راكر يعني بس جل شو امام قلت الله الله بيوه الله يبر الله يبر بيوه چون قلتي اوه مكروه چونكي مخالفة سنة تكر ولم تفسي الصلاة بس نفجه ونيا بطالة لأنه اجتمع معه في الركن چونك الجال إمام بيوة أو ركن كر. وإن سبقه حرمه بس أجر بري رابكة تنجيد كفيدة دقونه هذا وحرامه لقوله صلى الله عليه وسلم لا تسبقني بالركوع ولا بالسجود ولا بالقيام. پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام قلت ند ركوع دا ند سجد دا ند رابي نواش بيرود برام رانكي. والنهي يقتضي التحريم وأجر پیغمبر نهي كده يعني حرامة أبكي بتتوانك يعني حرامة أبكي. وعن أبي هريرة مرفوعا الرسول أبو هريرة خديج راسي بلند كتن في حديث أبو پیغمبر عليه الصلاة والسلام وبيغمبر بشن أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار. قد ما أو كسي بري إمامه سر خارات يتبع ما أو ناترسيد خده سر وكده سر كركه هذا معناه حرام أخذ تعالى پیغمبر خده تهديد اللي كره وقفت اللي كره لو ماجي بدي يمرو برا إمام رانكته. والحمد لله رب العالمين.